هذه هي بلادي وهذه هي بلادي. واو، 7 الصباح، ناري اش غادي يجيني النعاس دابا. يلا خرج ندير شي vlog. انا كنت باغي نقول ماشي vlog. عز العز حكيم العز، الله ينور الدراري. المهم بلا ما تقول لي qualité ديال الفيديو ناقصه ولا شي لعيبة بحال هكا، راه عادي، راه كنت كنصور بالليل، داكشي علاش ال qualité طايحة هكا. كمل الفيديو راه مازال اطلع qualité. طيب حين هاد الماتش على بونو ولا بونو يزقل، هذا غيزقلها. الحز بحال هاد الماتش الدراري. voilà اخر بيلانتي ماركينا هذا ربحنا. voilà voilà الدراري، voilà الدراري حكيمي. المهم هنا راه باش نبدا نغوت ونهلل، راه فهمتي الناس ناعسين حدانا وداك الشيء، داك الشيء علاش احترام شوية. ما يمكنش finale ديال شوف كاس هاد العام هذا في المغرب ديالنا، هاد العام ما كاينش اللي غادي يديها لينا، والله ما كاين اللي غادي يديها لينا، كاس المغرب ديالنا. هذه هي بلادي وهذه هي بلادي. واو، 7 الصباح، ناري اش غادي يجيني النعاس دابا. يلا خرج ندير شي vlog. المهم النهار هذا واللي كان لاعب فيه المنتخب المغربي، المهم راه ما نعسناش، بقى الله فايق، قدامش قدام بقى الله فايق، ماشي بقى ما نعس، زعما بقى ما نعس الصباح هذا، راه عينيا شوف كيديرين معسلين، والله حتى عينيا معسلين الدراري. ما عرفتش كيفاش غادي ما عرفتش كيفاش نشرح لكم الاحساس ديالي، ولكن المنتخب ربح فرحان، واه حكيمي ماركا بيلانتي، الدراري ربحوا. Just feeling good. ولكن صافي على صباح هنا في الشينواز، والله الا جمالية المنظر حق الرب، جمالية يا صاحبي ويلي. Hi. Hello guys, what's up guys, this is my first video in this channel. I'm making vlogs, I'm documenting my life. المهم راه بعض المرات كنساو كنبدا نهضر ب l'anglais، ما ديوش عليا، راه ماشي كنبان عليكم ولا شي لعيبة، راه غير كنساو صافي، علاش مولف نهضر بها وصافي. وشكرا، كمل الفيديو. Here in China, I don't know how to use the camera, but sometimes it's I don't know how to explain it. شي مرات الدراري فهمتي تنبقى نزعزع هذا، ما مولاش كيفاش نشد هاد الحزاق هذا، ولكن نضرب ليا على ال life. This is life. This is life bro. I swear it's life. المهم باش تعرفوا هاد الفيديو هذا بغيت نديرو صافي، دابا خارجه كنتمشى 8 الصباح هادي، يلا سال المنتخب فهمتي، يلا سال المنتخب. شوف العصافير تزقزقوا هما تياكلوا، جميلين والله جميلين وحق الرب، والله يشوارين. المهم كيفاش جاتني الفكرة ديال الفيديو ده، خارج صافي بغيت نديرو، بغيت نخليه عندي في التليفون، نقدر نلوحو، نقدر ما نلوحوش، الا لحتو راه عرف راك تتفرج دابا في هاد الفيديو هذا. فهمتي، عجبني هاد الصباح الجميل في الشينوا وبغيت نهضر فيه على شي بلانات وصافي، ماشي بغيت نديرو صافي نكون positif، فايق مع الصباح كدا. المهم هنا راه ماشي فايق مع الصباح، راه غير باقي ما نعستش، وجاني الاحساس الزوين ديال تفيق مع الصباح، حيت اول مرة غادي نخرج مع الصباح في هاد الجو هذا. المهم ما موالش كندير هادشي هذا، ولكن بغيت نديرو، ما بغيتش نديرو غير هكاك وصافي، عندي واحد السبب علاش كندير. المهم حتى هنا راه ما كنتش ناوي زعما ندير هاد الفيديو نحطو في يوتيوب ولا شي حاجه، ولكن من بعد ملي درتو وتفرجت فيه عجبني، قلت غادي نحطو. كمل الفيديو. هادشي هذا، ولكن ما تعرف ما نقول. المهم انا راه تنهضر دابا تنخربق، راه تنداوي خاوي وصافي، فهمتي؟ اول مرة ندير هادشي ديال الفلوغات وكذا، ما تنعرفش ليه، ماشي ديالي، ولكن يقدر زعما يعجب بنادم. ولكن شوف لي هذا المنظر هذا، غادي نتمشى هنايا ياك، غادي نتمشى دابا هنا هنا هنا، غنضرب واحد التمشيه هنايا، غنمشي نشد واحد القهيوه ونريح مع راسي، نشد قهوة و just المناظر الجميله، ما كاين حتى واحد، خاوي. هادشي راه غير وسط ال université اللي ساكن فيها. Life's good bro، I swear life's good. شوف شوف، تأمل لي في المنظر، الطبيعة صاحبي، واه اي اي اي، صافي مال. I'm feeling so good guys، I swear to God I'm having my best moments in my life. I'm very happy. I'm very glad that I came to China. I'm very glad that I'm finally doing something in my life. المهم راني نبقى نهضر ب l'anglais، نهضر بالدارجة. L'anglais كنبغي نهضر بها باش فهمتي نبقى مولف عليها وصافي. المرأة هذا هو حالنا. المهم انا وصلت هنايا، وصلت البلاصة هذيك تبان بحال شي، بحال راني غادي في، تخيلني دابا في شي فيلم، تخيلني في شي فيلم فهمتي روماني، وانا غادي بحال هكا هنايا وغادي فهمتي كنتخزز على بنادم هاز السيف هنا، تخيل غادي كنشوف بحال هكا كندير بحال شي روبوت لعيبة ديالها. Today I will fight and I will win because I always win، because I always. شفتي هاد I always win مني قلتها كيفاش تسمعات؟ هذا هو الخطا ديالنا المغاربه، حنا فاش كنبغيو نتعلموا l'anglais وكنبغيو نهضروا ب l'anglais، هذا هو الخطا اللي كنديرو، هو كنوركو على الهضره. So الا بغيتي l'anglais ديالك تولي مزيان وما ديرش هاد الخطا اللي درت هنايا، مابقاش تورك على الهضرة ملي تهضر ب l'anglais. زوين. شتي الغربة باش ناضيه، راه بحال هكا غتكون في المغرب ما غاديش يجوك هاد الافكار هادو باش تقولهم ولا ديرهم، ولا غتبقى ديما فهمتي خايف بنادم كيفاش غادي يشوفك وكذا، بنادم يبقى يضحك. داكشي علاش فهمتي في الغربة والزوين بنادم تيديهاش فيك، بنادم مديها في راسو عشير، بنادم ما تيديهاش فيك. انت تيبنيو في هاد اللعيبة هادي، والله ما ادير واحد القاعة مغطاة ما فاتوش فيها عام، والله ما فاتو فيها عام. هاي راه كملات دابا تبان، هاي والله حتى كملات. شنو هو ما تيضحكوش، ما كاينش الخدمة، الخدمة تعرف شنو هي الخدمة؟ الخدمة كاين غير work hard، كيعرفوش الاستسلام اصاحبي هاد الناس هادو. والله شنو هو كيخدموا واحد الجدية كبيرة. تخيل معنا 4 وسط الجامعة، راه ما خرجت من شي لعب. المهم هاد الشيء البلانات اللي تتحل سكان بوجهك، تيتحل لك الباب بوجهك، شتي؟ So it's just good. Just good. Just good. كنعرفش نصور ولكن هاني هادشي مخليها لراسي، خاطر لا عجبني اللوحة. وانا غير عيش معايا هاد الجو هذا الجميل. شميشة، الله على شميشة، الله الله على شميشة، الله. وانت شوف لي ال lake. الليكو ثم الليكو. ها انت شوف، راه هما دوك خوتنا لهيه، راه هادو شتيهم تينقيو ال lake باش يبقى، فهمتي، ديما clean smooth، باش يبقى سموث. voilà سميشة. كنت نحمس نصور في الشمس هنايا، لكن يعني عاوتاني حاجة أخرى صراحة في الغربة، هاد اللعيبة كتعلمها واللي هي كتولي slow، كتولي تقيل. كيفاش تقيل؟ كتولي تهضر بشوية، تمشى بشوية، فهمتي؟ كتبقى الزربان على شي حاجة ولا شي لعيبة، كتولي، فهمتي، خاسر. الختورية هادي زوينة انه، فهمتي، كتولي، فهمتي، واحد الشخص هادئ جدا ومتصالح مع الذات ديالو وخالي من العقد ومن البرمجات الثقافية ومن شوفوني ومن ومن ومن. صافي، تولي واحد الانسان زوين باغا تعيش، كتعيش ال moment كيف ما هو، فهمتي؟ الدراري، كثرت عليكم هاد العباتيه وهاد الهضرة هادي الخاويه. حيد تشوفوا، طلع لي هادشي في راسي، والله تطلع لي هادشي في راسي، حيد ليا. ضاحكين شوف، باش نكون باسل ولا حامض ولا كندير content ديال والو، ما عرفتش واش كنبان ولا ما كنبانش، ولكن نعرفوا العالم. المهم انا نشيري معكم هاد ال partie هادي. المهم خدينا واحد العصير ديال الليمون سخون، عمري شفت عصير ديال الليمون سخون اصاحبي، واو اصاحبي. شوف العالميه، طيح حطوا شوية هنا، ما كنبانش لكم. دابا مزيان، لا برا ما كيبان لي والو، راه الشعا. المهم راه من بعد نشوف، من بعد نشوف عشيري. ولكن plan الجو جميل، لكن هذا العصير هذا ساخن جميل لذيذ، كاين واحد هنا لذيذ جدا، مذاق كثير. فكرنا في بغيت نقولها، خليونا الدراري بعقلنا. ما عرفت علاش كنقول الدراري هادي، حتى والله ما عرفت علاش كنقول الدراري. بحال نيت راه غنحط هاد الفيديو ده، ما نحط شي راه بغيت نديرو نخليه عندي وصافي باش نبقى نتفكر هاد الايام الجميلة ديالي. حتى لا كتاب، فهمتي، لا قدر الله وذهبنا من هذه الحياة، بقاو واحد الذكريات جميلة يتفكروهم بين الناس، يتفكروهم بيا والديا وخوتي عزاز عليا، كنبغيهم من قلبي وحق الرب. بحال كيما بغيت هاد العصير هذا. حامض، ليت حامض، انا حامض، لكن هاني يعني، فهمتي، غادي بواحد القانون في الحياة ديال ما على باليش، راه تندير داكشي اللي قال لي راسي وصافي، عجبك ولا ما عجبكش راك عارف. بلا ما نكمل لك. Mind your fucking business. يلا حيد، شوف، بارك عليكم.